الوغ قلنا بان يعني الا بغينا نطبقوا يعني لا فورميل ديال لا بويسونس راه كتبقى صالحه، يعني كتساوي يعني لا طونسيون فوا لو كورون. بالنسبه لا طونسيون يعني راه قلنا بان هاد لا طونسيون فوا لو كورون يعني لا بويسونس كتبقى هذه صالحه حتى في جينيراتور ملي كيكون على هذا الشكل. يعني هنايا الجينيراتور شحال كتساوي لا طونسيون اسيبور في هذه الحاله هذه كتساوي يعني لا طونسيون اسيبور كتساوي يعني هاد ملي كيكون عندنا ان جينيراتور اللي هو ايديال. يعني هاد لي جينيراتور هادو غنفصلوا فيهم بيان ديطايي، يعني هاد لي جينيراتور راه مازال ما وصلناش ليهم، يعني غنفصلوا فيهم بيان ديطايي وغنديروا فيهم دي سيونس اللي هما خاصين بهاد لي جينيراتور باش نشوفوا كيفاش كنحسبوا كاع لي يعني كل ما يتعلق بهاد لي جينيراتور ونشوفوا يعني كيفاش كنخدموا بهم. فوالا دابا من بعد ما شفنا يعني ملي تيكون عندهم ان سونس اللي هو انفيرس، دابا غنهضروا على لا ريزيستونس، ولكن ملي تيكون لو سونس يعني دو كورون اي لا طونسيون عندهم لو ميم سونس. مثلا نرسموا واحد ديبول ديال الريزيستونس. فوالا هي هذه لا ريزيستونس. دابا غنشوفوا في الحاله ملي تيكون عندهم ميم سونس، يعني في الحاله ملي شفنا يعني ملي تيكون عندهم ان سونس انفيرس، راه هذه هي يعني لا فورميل ديالها. يعني حنا توجور راه كنهضروا على لا ريزيستونس، يعني راه الا لاحظتوا هنا راه كندخلوا هاد ار وهنا ار، يعني راه كنهضروا على لا ريزيستونس. يعني هذه لا بويسونس سبيسيالمون خاصه بلا لا ريزيستونس. يعني قلنا لا فورميل اللي كتبقى فالابل اللي هي هذه، يعني اللي بغا نطبقوها في لو جينيراتور اللي دوينا عليه هذا. بالنسبه للجينيراتور اللي دوينا عليه هذا هو راه كنطبقوا يعني لا طونسيون اسي بورن ديالو فوا لو كورون، يعني لا طونسيون اي ا بي، يعني اللي سمينا هذا البوان ا و بي، يعني لا طونسيون اسي بورن ديالو فوا لو كورون. وقلنا بان راه كتساوي اي ا بي في هذا لو كاز، يعني ملي تيكون في هذا لو كاز ملي تيكون عندنا لو جينيراتور اللي هو ايديال. يعني هذا الجينيراتور راه غنفصلوا فيه بيان ديطايي، يعني دابا راه مازال ما وصلناش ليه، راه هذه غير كفكره، راه مازال ما وصلناش لي جينيراتور. دابا راه كنهضروا على لا ريزيستونس. فوالا نكملوا دابا ملي هضرنا على ملي هضرنا على عندهم ان سونس انفيرس، دابا نهضروا على ملي تيكون عندهم ميم سونس. باردون هنايا غادي نديروا لو سونس دو كورون على هذا الشكل، وهنايا فوالا نسمو هنا الا سمينا هنا ا وهنا بي. يعني الا بغينا نحسبوا اي ا بي من غادي نديروا لو سونس، يعني غنحطوا على هذا الشكل وغنشوفوا ا. يعني ا فين كاينه هنا، لا كاينه هنا، اذا مزيانه غادي نحطوا لو سونس على هذا الشكل. يعني كنتبعوا هاد ا اللي تتكون على اليسار كنشوفوها فين كاينه في هاد لو سيركو باش نديروا لو سونس كيمشي ليها. فوالا هذه راه ديجا شفناها، يعني ديجا شفنا كيفاش نديروا لو سونس ديال لا طونسيون. دابا غنهضروا على لا بويسونس. فوالا لا بويسونس. قبل ما نهضروا على لا بويسونس غنذكروا بلا لوا دوم، يعني ملي كيكون عندهم ميم سونس، يعني ملي كيكون عندهم ميم سونس شنو كنديروا في لا لوا دوم؟ هي ناقص ار فوا اي. يعني توجور كنديروا ديك الناقص ملي كيكون عندهم ميم سونس، يعني توجور سوا تكون لا طونسيون سالبه ولا موجبه ما سوقناش فيها، سوا يكون لو كورون سالب ولا موجب ما سوقناش فيه، توجور كنديروا ناقص ملي تيكون عندهم ميم سونس. يعني حاولوا تعقلوا على هذه. هنايا غنديروا يعني هذه عاودنا هاد غنحطوا هنا لو كورون شحال غيساوي لا طونسيون سيغ لا ريزيستونس، ولا لا طونسيون سيغ ناقص ار غادي يطلع، يعني الناقص راه غتطلع هنايا. يعني لو كورون شحال غيساوي ناقص لا طونسيون سيغ لا ريزيستونس، وهنا لا طونسيون كتساوي ناقص لا ريزيستونس فوا لو كورون. يعني هذه دوينا على ملي كيكون عندهم ميم سونس، يعني راه عندهم ميم سونس بجوج كيمشيو على اليسار. الوغ هذا غير لا لوا دوم اللي ذكرنا به. دابا غنهضروا على لا بويسونس. لا بويسونس توجور فالابل، يعني ما كنديروش الناقص هنايا، يعني لا بويسونس ما كنديروش الناقص هنايا، كنديرو توجور يعني اي فوا اي. هنا راه ما كايناش شي ناقص، باردون الا بانت لكم هنا شي ناقص ولا شي حاجه، راه غير يعني انا كندير لا طونسيون فوا لو كورون. هذه كتكون توجور فالابل، يعني كتكون لا طونسيون فوا لو كورون، ما كنديروش ناقص هنايا، يعني كتكون لا بويسونس كتساوي لا طونسيون فوا لو كورون. يعني كيلكو سوا يكون عندهم يعني سوا يكون عندهم ميم سونس سوا يكون عندهم سونس اللي هو انفيرس، توجور كنديروا لا بويسونس كتساوي لا طونسيون فوا لو كورون. فوالا لا طونسيون بحال هنايا لا طونسيون غنعوضوها بناقص ار فوا اي. الا عوضنا بناقص ار فوا اي فوا هاد الكورون، يعني لا طونسيون عوضنا بهذه فوا هاد لو كورون هذا شحال كتساوي ناقص ار فوا اي او كاري، يعني اي فوا اي اللي هي اي او كاري. فوالا ونعوضوا دابا، يعني نحطوا لا طونسيون نعوضوا لو كورون باش غنعوضوه بناقص اي او كاري سيغ ار، يعني ناقص باردون غنعوضوه بناقص اي سيغ ار.
اذا شحال غتساوي؟ يعني هنايا شحال غتساوي يعني هنايا اي فوا اي اللي هي اي او كاري، وهنايا ناقص يعني ناقص اي او كاري، ناقص اي او كاري سيغ ار اللي كتساوي ناقص ار فوا اي او كاري. يعني هذه هي لا فورمي ديال لا بويسونس. هذه نبغيكم تعقلوا عليها. يعني لاحظتوا الفرق ما بين لا بويسونس ملي كيكون عندنا ميم سونس ولا بويسونس ملي كيكون عندنا ان سونس اللي هو ديفيرونس، وهذه كتبقى فالابل. يعني هذه توجور كتبقى فالابل، يعني ما كنديروش هنا ناقص في لا بويسونس ملي كنهضروا على لا طونسيون فوا لو كورون. فوالا هنايا يعني كنكونوا سالينا هاد لا سيونس. هنا لا بويسونس راه بالوات يعني الوحده ديالها، وهنايا لا طونسيون الوحده ديالها بالفولت، وهنا لو كورون الوحده ديالو يعني بالامبير، وهنا لا ريزيستانس الوحده ديالها بالاوم. سمحوا لي الا ما درتش لكم الوحده في الاول، يعني حنا درناها دابا. يعني الوحده ديال لا بويسونس هي الوات، الا ما درتيش لينيتي ديال الوات راه عندك خطا، راه هادشي دوين عليه. يعني ملي كتعطي لا فالور ديالها مثلا في واحد ليكزامبل عطيتي ان فالور ديالها وما حطيتيهاش بالوات راه عندك خطا. يعني هذه غير كفكره.